في سنة من السنوات انتقلت عائلتي إلى منزل جديد اشتراه أبي، وأقنعنا بالانتقال إليه لأنه واسع وجميل. وفعلا أحببناه وفضلنا السكن فيه من وصف أبي وحديثه عنه. وكنت سعيدة جدا لأنني سأتخلص أخيرا من غرفتي الصغيرة التي أنام فيها مع أختي. وبالفعل ذهبنا إلى منزلنا الجديد، وكان واسع وجديد. جذب انتباهي منظر الأبواب القديمة الكبيرة والغرف الواسعة. سألت أبي لمن كان هذا البيت قبل أن نسكنه. رد أبي إنه كان لسيدة عجوز تسكن فيه بمفردها، وقد رفضت هذه السيدة أن تبيع المنزل بشكل نهائي، ولكنها وافقت فقط على إيجاره، على الرغم من كونها ثرية جدا وتستطيع التخلي عنه وشراء الفلل والقصور، ولكنها تمسكت به بشدة ورفضت بيعه. استغربت كثيرا من قصة هذه العجوز، ولكن على أي حال كنت سعيدة لأننا انتقلنا إلى هذا المنزل الكبير حتى ولو كان إيجارا. ومر بنا شهر ونحن نسكنه سعداء. وفي يوم من الأيام ذهب أبي وأمي إلى السوبر ماركت لشراء بعض الأغراض، وكانت أختي نائمة في غرفتها، فجلست مع جدتي التي كانت تعيش معنا، وفكرت أن أبخر المنزل حتى أستمتع برائحة جميلة ومحادثة صغيرة مع جدتي. وفعلا بدأت أبخر الغرف والصالة وجميع أنحاء المنزل. ولكن في نهاية الممر فجأة شعرت بخوف شديد بداخلي، شعور غريب لا يتوقف ولا أعرف مصدره. وبدأت أتذكر جميع قصص الرعب التي قرأتها وسمعت عنها، وكاد قلبي يتوقف من شدة الخوف. ذكرت اسم الله عز وجل وتوكلت على الله، ووضعت المبخرة جنبا بعد أن أطفأتها بالماء، وهربت بسرعة إلى غرفة جدتي وبدأت أرتجف بشدة. ولكنها لم تنتبه لي لأنها كانت تتابع برنامج على التلفاز. ذهبت وشربت بعض الماء وتوضأت وجلست أقرأ قرآن وأنا أبكي من شدة الخوف، ولا أعلم ماذا حدث ليدب كل هذا الرعب في قلبي، ولكن كان مجرد شعور مبهم داخلي لم أستطع الإفصاح عنه أو تفسيره. وعندما رجعت أمي أخبرتها بما حدث، فصحت بي قائلة: كنت ستحرقين البيت، لا تشعلين نارا مرة أخرى في غيابنا. دخلت غرفة أختي وأخبرتها، فزادتني خوفا عندما أخبرتني أن الشياطين والجن من النار وتسكن بها. جلست أفكر بمفردي فيما حدث، وبدأت فكرة المس تراودني، وبدأت أشعر أنني ممسوسة، وأن هذا الشعور ليس مجرد شعور لحظة، ولكنه رعب سيستمر. دخلت فكرة الجن والمس في عقلي وزادتني خوفا ورعبا. بدأت الوساوس تراودني بشكل عجيب ولا تنتهي أبدا. كنت أذكر الله عز وجل كثيرا وأقرأ القرآن لأحمي نفسي، ولكن كانت فكرة المس لا تخرج من عقلي أبدا. بدأ أبي يشعر بتغير وشعوبي وكثرة بكائي. دخل غرفتي وأخذ يتحدث معي حتى انهارت بالبكاء. عانقني وقال لي أنه سيحضر إمام المسجد في الحال حتى يقرأ عليه القرآن الكريم، ووافقت على هذا الاقتراح. وفي اليوم التالي جاء الشيخ وقرأ علي وعلى إخوتي وأمي، وكنت أشعر ببرودة شديدة في إصابعي وأطرافي أثناء قراءته. ولكن عندما انتهى شعرت براحة كبيرة. احتضنني أبي وقال لي أن الشيخ قد أخبر أنها يوجد حسد وعين، وأنه سيجلب لنا ماء مقروء عليه القرآن لنشربه يحفظنا ويحمينا من أي شر. مرت الأيام وبدأت أنسى ما حدث، ولكن بمرور الوقت بدأت من جديد أشعر بأشياء غريبة تحدث في المنزل. كالدولاب ينفتح دون أن ألمسه، وأسمع صوت خافت يأتي من داخله، وهي تتحرك
باب الغرفة. كنت دوما أذكر الله وأحاول النوم وأقوم في داخلي وأقول أنها مجرد هلاوس ووساوس من شدة خوفي. وكانت تراودني الكثير من الكوابيس المخيفة ليلا، وكنت أستيقظ وأنا أصرخ ليأتي أبي ويعانقني في حنان وأقرأ لي القرآن حتى أنام مرة أخرى. وفي يوم بدأت أمي تشعر هي أيضا بأشياء عجيبة، حيث حكت لي أنها لاحظت شيئا أسود يمر من جانبي بسرعة، وعندما سألت صديقتها قالت له أنه جن. وكانت أنوار الحمام كثيرا ما تنطفئ بين فترة وأخرى. بدأنا جميعا نلاحظ أشياء غريبة في المنزل. عاد أبي إلى صاحبة المنزل ولكنها وجدها قد توفت، وجاء أولادها وبدأوا يحكوا أنها سيدة عجوز تعيش وحيدة، تسخر الجن وتقرأ كتب التعاويذ وغيرها، وكانوا يعيشون معها في هذا المنزل. ولكن مع الوقت بدأت الأمور تخرج عن إرادتها وبدأت تتأذى بشكل كبير، فقررت ترك المنجز وتأجيره، ولكنها لم تستطع بيعه لأنه كان على عهدها مع